أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء فآتوا النساء صدقاتهن نحلة صدقاتهن نخلة فإن طبن لكم فإن طبن لكم عن شيء عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء ولا السفهاء ولا تؤتوا ولا تؤتوا السفهاء السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم جعل الله لكم قياما وارزقوهم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم فيها سوهم فيها واكسوهم فيها بكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. قولا معروفا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.